بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. في بداية السنة الجديدة 1443 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، أنعم الله علينا بفضله وكرمه وأكرمنا بفتوحات عظيمة. وأنا كعضو من هذه الأمة الإسلامية بناء على هذه الآية الكريمة أبشر المسلمين والمؤمنين بهذه الفتوحات العظيمة. نحن بفضل الله وكرمه منذ بداية هذه الثورة الجهادية كنا مع طالبان ولله المنة، وقد رأينا المصائب والمشاكل وتجبر هذا الكافر الطاغوت الأكبر أمريكا تكبرت وتجبرت، ولكن الله عز وجل أخيرا دمرها تدميرا. بكل هذه القوات الجبارة وبكل هذه الوسائل الكثيرة خسرت أمريكا وانهزمت، والحمد لله أولا وآخرا. من جانب قام الكفار وأولياؤه، ومن جانب قامت الفتن وأصحابها، ولكن مع ذلك الحمد لله إخواننا الطالبان استقاموا وثبتوا، وأخيرا رزقوا بهذه الفتوحات العظيمة. وأخيرا الله عز وجل أكرمهم وإيانا بهذه الفتوحات العظيمة. فيا أيها المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها، أبشركم بهذه الفتوحات العظيمة، وأقول لكم إن في هذه الفتوحات لنا عبرة. طالبان كانت قوة ضعيفة، وأمريكا قوة كبيرة في العالم، ولكن الله عز وجل بجهادهم وثباتهم وصمودهم وتضحياتهم أكرمهم وإيانا بهذه الفتوحات العظيمة. فنحن أيضا يجب أن نقوم بالجهاد والقتال، وألا نستكين وألا نستسلم أمام العدو. إن شاء الله بإذن الله، الله عز وجل يكرمنا بالفتوحات في كل مكان إن شاء الله. وبهذه الرسالة المختصرة أكتفي، وأقول للأمة المسلمة: إننا كلنا جسد واحد. بهذه الفتوحات يجب أن تستبشر الأمة كلها، ويجب أن ننصر الطالبان بكل ما نجد، بقواتنا وبأفعالنا وبأقوالنا وبكل ما نستطيع ونملك. والله الموفق، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.